FM. الكلمة ليك. الله يرحمه الشهيد. انتم جبهة شعبيه، عندكم 15 صوت ساعه، بالنسبة لكم وضع مريح هذا؟ نسأل نوعا ما، نوعا ما. شنو التطورات المستقبليه؟ تتحالفوا مع نداء، ما تتحالفوش، تدخل الحكومه، ما تدخلوش، باش تقعدوا معارضه، شنو بالضبط، شنو تراو معناها عموما؟ شوف، التحالف مع النداء على اسس طبعا مش بالضرورة ان نكونوا في الحكومه، لكن اكيد باش نكونوا مساندين للحكومة اللي باش يعملها نداء تونس، هذا مؤكد. باش نكونوا تحالف صحيح، ونرى أن ضرورة تحتم هذا، تحتم ذلك، لكن مش بالضرورة ان نكونوا في الحكومة. Cap FM. الكلمة ليك.